اهلا وسهلا كبيدات ديالي، كي دايرين؟ ça va؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا كلكم بخير وعلى خير وما نقصكم حتى شي خير. انا ça va الحمد لله، نعسنا مزيان، ارتاحينا. bon week-end كبيدات ديالي، ان شاء الله يا ربي ال week-end ديالكم يدوز مزيون، يدوز غزال كيحمق بحالكم. نضنا ودابا ان شاء الله من اسفي الى مدينة الدار البيضاء، انتم تعرفوا علاش. ومن بعد ان شاء الله المهم اي حاجة درتها في النهار ديالي غادي دوزوها معايا. صراحة ما سخيناش باسفي، اسفي زوينة والله حتى زوينة كبيرة ديالي، surtout هذا الاوتيل هذا راحة نفسيه، واحد الهواء وكتطلع للشجر وكتطلع للبحر وكتطلع للديور en fait انتي في بلاصة وحده mais كتشوفي بزاف ديال الحاجات، سبحان الله العظيم. والله واحد ما عرفتش تفهموني الاحساس في شكل، بحال دابا مثلا كندوي معاكم كيبان لي الشجر، كيبان لي الديور، كيبان لي البحر، كيبان لي ال bateau، الحمام. c'est beau والله c'est beau، سبحان الله. donc بدات ال outfit ديال اليوم، قولوا لي كي جاكم؟ سويك في ال rose، سبابات في ال rose، صايا وقويميجة خضيضار ال rose، داكشي ديال الصيفه. كبيدات ديالي، قولوا لي كي جاتكم اللبسه؟ Regardez كبيدات l'hôtel comment c'est beau. يلا فتح جديد، حنا والله ما كنا عارفينه، غير on dirait la famille. صافي دابا حسبوا بحال عندنا la famille في اسفي، هما اللي جابونا ليه. Il est incroyable. Du coup الناس ديال اسفي، الا بغيتو شي اوتيل مزيوان دوزو فيه وقيته زوينة ولا جايين لاسفي، شوفوا معايا la piscine. شوفوا c'est beau، c'est beau والله، c'est joli، نقيقه كبيدات، يلا فاتح جديد. انا نسول اللي عندهم انستغرام، نعطيكم انستغرام ديالهم aussi. شوفوا معايا هنايا، هذا السمية ديالو، الا ما لقيتش انستغرام au cas où capturer السمية ديالو. Voilà، c'est beau، c'est joli، j'aime beaucoup. ونوري لكم هنايا بلاصة ديال الفطور، شوفوا معايا. ومع هذه la salle ديال الفطور زويون زويون البنات، واعر. انا نحاول نخلي لكم انستغرام ديالو الا لقيتو. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. الفيديو ديالي بغيت لكم واحد الطليبه، بغيت شي واحد في كازا عنده محل كيبيع الجلالب ديال الرجال، الجلالب هاد العيد وداكشي. بغيت ناخذ جلابه لحمزة وجلابه لبابا، ياك؟ نعم. عافاكم كبيدات، شي واحد كيبيع الجلالب، شي محل. زوينه، الله يحفظك. كبيدات كازا، عتقوني الله يعطيكم الرضا، قول لهم. شكرا حمزه. لكم بزاف الخوت، حنا فرحانين بعدا بزاف حيت غندوزو العيد في المغرب، هادي شي ما 7 سنين ولا 6 سنين. وبغيت نقول لكم مبروك عواشركم، يدخلكم الصحة والسلامة ان شاء الله وما تمنيتو، و voilà هادشي اللي كاين. يلا كبيده ديالي، عافاكم عطوني شي adresse ديال شي واحد كيبيع الجلالب، نعم على لا ديال الرجال هنايا، خاصنا نمشيو ناخذ جلالب. وما كرهتش تقولي شي واحد كيبيع البلاغي، انا خاصني بلغه، ماشي مشكل، عطينا جلالب. كبيده ديالي، ça va؟ لاباس عليكم؟ ما يبان لكم وجهي عيان، درت فلتر، وجهي vraiment عيان بصح، ما عرفت مالي، ما عرفت مال وجهي. ما fatigue. العيا كبيدات. شوفوا بشرى المرزوقي، la meilleure، la meilleure، la meilleure. جيت كبيدات ديالي، ديت عندها الجلابه ديال العيد، واحد الجليبه، كي جات كاع حمزه؟ واعر. واعر. عجبهم. كتحمق كتحمق. مع بشرى البنات number 1 في الجلال pour moi. وخديت لختي زنوبه، خدينا جوج ديال الجليبات، ها نتوما كبيدات، جوج جليبات مازال لينا دابا. المهم كبيدات ديالي، واحد دري لواحد new post ديال العيد كيسطيو ان شاء الله. وحاجه واحدة اخرى كبيدات ديالي، دابا مازال لينا غير بلاتي، واحد الحاجه، ويلي ويلي تشالف عليا الهضره. اللي خاصها شي جلابه، اروع جلابه عند بشرى. بشرى كبيرة راه اختي صاحبتي، راه la meilleure، la meilleure، la meilleure بشرى. نتوما كبيده ديالي، شوفوا وجهي بلا فلتر، كنبان عيانه ياك؟ ما عرفتش مال وجهي. mais المهم الزينة ديالي، قلت لكم جيت عند بشرى من قبيلة وانا شحال حنا جالسة مع شحال وانا جالسة معاهم، شوية قال لي حمزة شي ساعتين دابا. يلا يلا، ظريف والهضره معاهم حلاوه. خديت جوج جليبات زوينين، واحد الجلابه ليا كتسطي كتحمق كتهبل. باش كتعجبني بشرى البنات، الجلاب ديالها غزالين، الخياطة الخدمة و les prix ديالها raisonnables، ماشي دوك الاثمنه اللي غاليين. غزاله غزاله غزاله، واحد الانسانة رائعة كنتسطى عليها انا وعلى خدمتها، تبارك الله. بزاف ديال الناس كيلبسوا من عندها لانها top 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 top. هانتوما تشوفوا كبيده ديالي، جليبه ديالي ديال نهار العيد، ان شاء الله غتحمقكم ان شاء الله باذن الله. واي كبيده هي كتصيفط لاوروبا كاملة، دخلوا البنات على عينيكم، شوفوا la page ديالها. كبيده ديالي ديال ايطاليا، ديال اسبانيا، ديال فرنسا، ديال هولندا، ديال المانيا، كلشي كيتقدى عليها. الناس ديال اوروبا كلشي كيتقدى عليها. لا نمشيو دابا، دابا ندي حمزة ناخذ ليه جلابه. يلا خويا العزيز، شنو بغيتي؟ شنو خاصك اخويا؟ خويا كاع حيت تعطلت عليه. لا ماشي مشكل. واش نمشيو هنا في كازا ولا نمشيو يلا قالوا لي سيري الحبوس. والحبوس فين كندوزو ليه دابا؟ كتب الحبوس. زعما نلقاوه في GPS. دابا كازا زوينه، ولكن كيخصك تكوني عارفاها. انا خاصني نجي نسكن عندكم شهر هنايا، واحد الشهرين ولا شهر، ولكن قالوا لي الا جلستي شهر في كازا ما تبقيش باغا تخويها حيت ولافه. اوه. اقسم بالله. شنو بالك نديرو شي شهر في كازا؟ نديرو. صافي، خاصني appartement عافاكم في كازا، بغيت نسكن شهر في كازا ان شاء الله باش نحفظ مزيان كازا. كبيدات، المهم دابا غادي نمشيو ناخذوا الحمزة خويا. طلعت لك؟ صافي، يلا نمشيو دابا، نمشيو ناخذوا الحمزة جلابه ولا لقيت شي حاجة لبابا aussi، ياك؟ صافي كبيده ديالو. بغيت انا بليغه، خاصني بليغه. يلا باش نمشيو مع المغرب. يلا سير، يلا سير، نتوكلوا على الله. عرفت علاش راني عيانه؟ وجهي عيان. صايمه. كنت صايمه. حمزة في حيره واش ياخذ هذا اللون ولا هذا اللون. دابا نتوما رجال حالكم ساهل. ساهل. دغيا دغيا، جلابه بالغا والسلام عليكم. 43. والله زويونين صراحه. الله نوري لكم كبيدات، عندهم دوك الالوان كاملين. انا اختاريت الاخضر حيت عندي déjà ازرق. رائعين رائعين. شوفوا كبيدات على بلي غتشحال زوينين. غنشري دابا انا الجلابه ديالي، نقدر ندير معاها البلغه، نقدر ندير معاها هذا اللون هذا اللي بغيت. غنخلي حمزة يعزل ليا اين لون. انا قلت الزرق. ناخذ زرقاء. انا حيت اصلا جابها بيضاء، ما جاتش كاملة بيضاء. هذه عرفتي امتى خصني نديرها بيضاء؟ امتى امتى؟ لا تقتلي راجلك. حرام عليك، فينا هو بعدا؟ قال لي حمزة نهار تقتل راجل تلبس جلابه ولا عروسه صاحبي. كنضحك عارف. نجيكو شنو ندي دابا؟ انا قلت هذا. زرقاء. هذا زوين ولكن هذا احسن. من الاحسن ما نديرش احمر وشرف في الاحمر. باش ديري مع الوالد. OK، خدينا بابا جلابه aussi. Merci beaucoup على l'adresse، قلتوا لي سيري الحبوس، ياك حمزه؟ المهم الزينات ديالي، شوفوا تقدينا. انا خديت البليغات ليا والختي، وخديت جليلي ليا والختي، وحمزة خدا جلابه لي والبابا. العيد الوالد. داكشي رائع. توريهم نهار العيد، يشوفوا الالوان، يشوفوا داكشي. المهم كبيده ديالي، لا ما تخافيش، اتنوري لي story. الله يحفظك، لا يخطيك، مح عليك، الله ينوركم، لا يخطيكم. قالت لي عندك تبيني story. عندك. يلا يلا كبير، والله زيد نتايا مالك. صافي كبير ديالي، تقدينا داكشي اللي خاصنا، دابا غنشدو الطريق للسالا.